السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان متتبعين قناة صباغة زهير والديكور، إخوان اليوم الديكورات ديال ميدي جداد 2024. كنتمنى أنكم تجربوا الديكورات وإن شاء الله ما يحشمكمش مع الناس ديال ال client ديالكم. انتم إخوان كاين أصيل وكاين كذلك الديكور ديال الدان. ها هو الإخوان كيعطي واحد النظرية واحد الجمالية تبارك الله رائع. وكاين هاد ال vernis ديالهم، vernis première couche. كنتمنى الاخوان ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو وتبارطاجيو مع الاصدقاء والصفحات ديالكم اللي عبر الفيسبوك، وتبارك الله عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.